السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من فكر تاني وأنا دكتور كريم علي. السكر، مشاكل السكر، أنواع السكر، بيجي لمين السكر، إزاي نعالج مرض السكر. هقول النهاردة اللي محدش من الدكاترة بيقوله، اللي محدش من المرضى يعرفه، وهتكون حقائق صادمة لكثير من الناس. خليكم معايا لآخر الحلقة، وأرجوكم شيروا الفيديو ده لكل حد عنده سكر او عنده في حد في عيلته سكر، لعل ان احنا نوصل الرسالة دي لاكبر عدد ممكن وننفع بيها اكبر عدد من المرضى. لو ما عملتش سبسكرايب اعمل سبسكرايب، ونتقابل بعد الفاصل. يلا بينا. اهلا بيكم، رجعنا لكم. ايه مرض السكر ده؟ ربنا حاطط في الجسم انزيم اسمه الانسولين، حطه مخصوص في جسمنا عشان لما حد ياكل سكر او وجبة فيها سكر عالي، السكر ده لو فضل من الدم الجسم كله بيتسمم، الجسم كله بيتدمر من سم اسمه السكر. فربنا خلق له انزيم مخصوص وظيفته كلها ان يخلص السكر في الدم. يعمل بيه ايه؟ يخليه في الكبد، يفتح الخلايا، يحوله لدهون، يحرقه لطاقه. مهم يخلص يا انسولين السكر ده من الدم، لان السكر ده سم. نوعين من السكر، النوع الاول والنوع الثاني. النوع الاول من السكر وده ليه حلقه لوحده، انا مش هتكلم عليه النهارده لان ده مرض حقيقي. الخلايا بتاعت البنكرياس ما بقتش تطلع انسولين، صفر انسولين، فلازم العيان يمشي على الانسولين، لازم يظبط حاجات كتير، لازم التظبيط يبقى بالراحه واحده واحده، وهيعيش على الانسولين ما فيهاش كلام، مش هيقدر يستغنى. انا بتكلم النهارده عن النوع الثاني. فضلت اكل سكر سنه واثنين وثلاثه، واكل نشويات واشرب عصير واضرب بيبس وجسمي يزيد وما بعملش رياضه لغايه ما كل شويه انسولين يطلع خلص السكر، كل شويه الانسولين يخلص السكر. بالظبط الانسولين ده عشان يدخل السكر الخلايا عامل زي المفتاح، فيجي الانسولين يفتح الخليه يدخل السكر جوه، يجي الانسولين يفتح الخليه يدخل السكر جوه. مع الوقت المفتاح ده يعني زي ما يكون خلاص صدى، مش قادر يفتح، مش قادر من كتر ما خبط ودخل وطلع المكان ده باظ، فاسمه انسولين ريزيستنت. طب لما السكر موجود يجي ذره انسولين مش كفايه، طب يعمل ايه؟ يزود الانسولين تاني البنكرياس، يبقوا اتنين مع بعض، مش قادر يزود ثلاثه، فالانسولين يفضل يعلى عشان يفتح الخلايا ويخلص الجسم من السكر اللي في الدم. في وقت من الاوقات خلاص تعب، مش قادر، فيبتدي يقل البنكرياس خالص، الانسولين مهما يعلي الانسولين مش قادر يفتح البوابات، فيفضل السكر عالي. ده مرض السكر 2. وارجوكوا مرض السكر ما اسموش مرض سكر، السكر تايب 2 مش مرض، وليه علاج، وناس بطلت ادويه، وكل ادويه التايب 2 كارثيه. وكل اللي بيروح لدكتور ويقول له عندك سكر تايب 2 خد الدواء ده من غير ما يكلمه في الاكل، دي جريمه. الناس بطلت ادويه سكر من زمان في كل العالم. لو بتفهم الدكتور لو ما كلمكش على رجيم، ورجيم زي ما انا هقول لك بيتقال ايه بالظبط فيه، ارجوك غير الدكتور. علاج السكر موجود وممكن تعيش. انا كنت مريض سكر تايب 2 بس دلوقتي عايش عادي من غير اي ادويه. لان الادويه دي بتعمل ايه؟ الادويه دي بتخلي الانسولين يعني يبقى اقوى شويه، بتقوي الانسولين، يعني بتروح للبوابات دي تخليها معلش والنبي افتح لي الانسولين، فاهم؟ اوكي الانسولين برضو بيستهلك، برضو مش قايم بوظيفته، برضو السكر عالي، مش مهما تعمل وتفتح البوابات لازم السبب يتعالج. يعني ايه؟ بكلام بسيط، دلوقتي انا عندي سخونيه بالظبط نفس مرض السكر، جالي ميكروب في الرئه، جالي نزله شعبيه، فجالي الحراره عليت. انا لما اخد باراسيتامول اللي هو البنادول او اخد اسبرين الحراره بتنزل، بس الانفكشن او العدوى لسه فين؟ في الرئه. طب انا المفروض اعالج البكتيريا اللي في الرئه ولا اعالج الحراره؟ انزل الحراره؟ اكيد ما نزلش الحراره، اكيد لازم اعالج الاساس. طب اساس مرض السكر ايه؟ اكل السكر، اكل النشويات، اكل الرز والمكرونه، واكل الفاكهه فركتوز بتعلي السكر. فلو الدكتور بتاعك ما قعدكش يقول لك ده ينفع وده ما ينفعش،
ده تاكله وده ما ياكلش واداك دواء على طول، غير الدكتور، روح لدكتور تغذيه قبل ما تروح لدكتور سكر. دكتور السكر ده سيبوه يعالج المرض التايب 1 اللي هو ما عندوش خلاص خلايا البنكرياس باظت فمحتاج انسولين من بره. انما اللي عنده انسولين ضعيف قلل السكر، جسمك مش هيحتاج الانسولين. انا بتكلم في ال7 حلقات اللي فاتت بس ان ما نستخدمش الانسولين، ان ما يجيلكش مرض سكر، لان طول ما الانسولين ضعيف السكر عالي. عارف يعني ايه سكر عالي؟ يعني سم في جسمك، يعني مع الوقت عينيك بتبوظ، الشبكيه بتبوظ. ودي الكومبليكيشن او مضاعفات مرضى السكر. 3 حاجات. اول حاجه العين بتبوظ، تاني حاجه الكليتين بيبوظوا من كتر فشل كلوي بتاع مرضى السكر، تالت حاجه الاعصاب بتبوظ. الاعصاب ما ينفعش تفضل في سكر عالي طول الوقت، بتتسمم. فده اللي بقى بيجي لهم اللي هو الالتهاب الاعصاب الطرفيه، يقول لك ايديا منمله ورجليا منمله وشفايفي منمله ومش حاسس بجسمي. هو ده سبب ان السكر عالي سنين طويله وانت عمال تعالج الانسولين، تقوي الانسولين وانت السكر لسه بيعلى. مشكلتك مش مع الانسولين، مشكلتك مع السبب علو الانسولين. اللي يقول لك ينفع تاكل فول او كل البقوليات غيره. اللي يقول لك كل عيش، يقول ده في مصيبه، بيقول لك كل حاجه بس بمتوسط، ده تغيره. ده مجرم، ده اجرام. انا طبيب ومعايا دكتوراه، فده اجرام ان الدكتور ما يغيرش عادات المريض قبل ما يديله الدواء ويجرب شهر 2 3 10 سنه، يجرب في اكله الاول لان هي دي السبب ويديه ادويه على طول. ده اجرام. اللي يديله جلوكوفاج نفس النظام، اللي يديله اي ادويه. ده في مصيبه تانية بقى غير الادويه، الناس التايب 2 بيديلهم انسولين. انا يعني حد عزيز عليا هنا عندها 50 سنه تقريبا، جالها مره واحده السكر عالي قوي مع انها رفيعه يعني مش تخينه، راحت للدكتور ده يعني هنا تخصص سكر بس، اداها انسولين. واحدة 50 سنة أول مرة تاخد انسولين، قلت لها ده إجرام، ده جهل. والله العظيم لو معاه شهادة من القمر، ده جاهل. انت معيش مشكلتك الانسولين تعب، نديها انسولين تاني، الباب مقفول. قلل السكريات، هديتها 3 يعني انستراكشنز او 3 تعليمات. وقفي الانسولين، انت مش محتاجة انسولين، انت الانسولين موجود بس ضعيف، البوابات باظت من كتر استخدامه. وقفي السكر 0 كارب، مش وقال لها كل حاجه بمتوسط، يعني قللي لي اكل، يعني كل حاجه كلها براحتك خالص بس بكميات قليله. قلت لها نعمل ايه؟ تعالوا نطلع فاصل ونرجع تاني. اهلا بيكم. قلت لها اعملي ايه؟ اول حاجه شيلي 0 سكر. اي حاجه في الدنيا فيها سكر، الزبادي مليان سكر، اللبن مليان سكر، الرز اللي هو عباره عن ايه؟ السكر والدقيق هما الاتنين واحد. يعني العيش لو 0 سكر، ده الدقيق في الجسم بيبقى زي السكر بالظبط، لان هو الدقيق متكون من ستارش يعني جزيئات سكر كتير. فقلت لها امنعي النشويات خالص، 0 نشويات و0 سكر، 0. تاكلي دهون براحتك وتاكلي لحوم براحتك وتاكلي اسماك براحتك، والفواكه ممنوع خالص. انت عيانه ما ينفعش تاخدي فركتوز، ما عندكيش القابليه ان احنا ندخل من الدم السكر للخلايا، ما فيش القابليه دي. فمش حلها الانسولين خالص ولا حلها ادويه تقويه الانسولين، حلها تقليل السبب اللي هو السكر. عشان كده طلع الكيتوجينيك دايت. كل المرضى افتحوا اليوتيوب وشوفوا واقروا، كل الناس اللي مشيت على الكيتوجينيك دايت بطلت ادويه سكر خالص. ليه بقى؟ لان الدهون والبروتين مش محتاج انسولين، مش محتاج، مش سم. عارفين الناس اللي تقول لا الكربوهيدرات مهمه؟ الاكل بتاعنا 3 اجزاء، نشويات ودهون وبروتينات. في الطب علمونا 3 حاجات. البروتينات دي بتتكسر اسمها امينو اسيدز، وفي حاجه اسمها اسينشال امينو اسيدز. يعني يا دكتور كلام معاه ده؟ يعني الامينو اسيدز اللي هي البلوكات بتاعه البروتين دي اسمها اسينشالز. كلمه اسينشالز يعني الجسم ما بيصنعهاش، لازم تيجي من بره. اسينشال يعني الجسم لا يستطيع تصنيعها.
فالامينو اسيد فيه اسينشال امينو اسيدز، فلازم ناخدها من بره. طيب يا دكتور الدهون اسمها احماض امينيه، احماض دهنيه، اسينشال فاتي اسيد، برضو اسينشال. الجسم ما بيقدرش يعمل الاسينشال فاتي اسيد، الاحماض الدهنيه الاساسيه التي لا تصنع في الجسم. تعالوا نروح الكربوهيدرات، تقسيمته ايه يا دكتور؟ سكر، الجلوكوز. في حاجه اسمها اسينشال جلوكوز، اسينشال كربوهيدرات لا، يبقى الجسم مش محتاجه. وصلت الفكره؟ انا ما اقدرش اعيش من غير بروتين، جسمك ما بيتصنعوش. ما اقدرش اعيش من غير دهون، مخي كله دهون، الاعصاب كلها دهون، الهرمونات كلها دهون، الانزيمز معظمها دهون، كل الفيتامينات المعتمده على الاي والالف والدال والكاف وكي 2 واف، كل دي دهون. فما ينفعش اقعد من غير دهون، ما بتصنعش في جسمي. لو كربوهيدرات في مليون سبب يخلي الجسم يصنع حاجه للطاقه. يعني عارفين الامينو اسيد بيحولها لجلوكوز، اسمها جلوكونيوجينيسيس، يعني تصنيع الجلوكوز من حاجه مش جلوكوز اللي هو من الامينو اسيدز. يحرق في الكيتوجينيك، بيحرق الطاقه مش جلوكوز، بيحرق الاحماض الامينيه اللي انا بتكلم عليها دي، الدهون، يحرق دهون فيخلي الباور اعلى والتركيز اعلى. راجعوا الكيتوجينيك دايت بصفاته. فدلوقتي ارجع لموضوع التاني، الدكتور يا مرضى، يا اهل، يا مرضى السكر، اي حد الدكتور ما قعدش معاك غير اكلك بالكامل، او قال لك كل نشويات بحبه قليله، او كل فاكهه حبه قليله، او كل بقوليات فول وحمص وعدس ولوبيا كلها بكميات قليله، ده اجرام، ده تسيبه، ده مش هيعالجك، ده هيديك دواء، يكتب الروشته ويرمي العيان مش عايز اعرفه تاني. ده مش علاج سكر. علاج السكر عدم استخدام الانسولين. الانسولين بيطلع بالنشويات والكربوهيدرات والفاكهه من الكربوهيدرات. وصلت؟ اظن كده واضحه الى حد ما. نقطه تانية يا دكتور، انا لو سمحت عايز اشرب بيبسي وانا عندي مريض سكر. حضرتك اشرب بيبسي خالي السكر اللي هو زيرو كربوهيدرات او زيرو كالوري. طيب حضرتك انا نفسي في شوكولاته، خدها من غير سكر. طب حضرتك بديل السكر ايه؟ اسمه سوربيتول. اولا غير ان احنا مسلمين، السوربيتول ده اسمه سكر الكحول، يعني بيطلع من الكحول. سيبك من النقطه دي لو انتوا مش هاممكم. كل البدائل الصناعيه للسكر تسبب اجهاد البنكرياس اكتر. والنقطه دي بليز خليكم فتحوا، يعني مهمه قوي النقطه دي. انا لما اكل اكله، كل الاكل الدكاتره بيكلموكوا على حاجه اسمها جلوكوز اندكس. يعني ايه؟ يعني انا كلت حاجه، مثلا واحد كل تفاحه، واحد كل قرنبيط، او بلاش قرنبيط اللي هو البروكولي، الاتنين دخلوا الدم. الجلوكوز اندكس عباره عن ايه؟ الجلوكوز اللي لما اكل 100 جرام من ده يبقى يتحول في الدم جلوكوز كذا. فانا مثلا لما خدت حته تورته او خدت حته حاجه مسكره، الجلوكوز مثلا او معلقه السكر الجلايسيميك اندكس بتاعها 100. لما خدت حته بروكلي وتحولت لسكر في الجسم بقت مثلا 10 او 20، يبقى ده اسمه جلايسيميك اندكس. كل الدكاتره بيكلموكوا عن ده. ده الجلايسيميك اندكس عالي، ده لما اكل حاجه مسكره الجلايسيميك اندكس ده بتاعها عالي قوي فهتسبب علو الانسولين. الكلام ده خاطئ تماما. ارموا بقى الكلام اللي بيقولوه الدكاتره ده كله، ولما تروح للدكتور قول له انا ما يهمنيش الجلايسيميك اندكس، انا يهمني الانسولين اندكس، يعني استجابه الانسولين للاكل ده. مجرد فكره بسيطه عشان تفهم يعني ايه استجابه الانسولين لنوع الاكل. في بروتينات لما تاكلها الانسولين يعلى بنفس اكلة مكرونة او بطاطس، بلاش المكرونة، رز او بطاطس. تخيل المكرونة البيضة المفروض زبالة ودقيق، الانسولين اندكس بتاعها واطي للغاية، الانسولين ما بيستجيبش ليها. عارف لو كلت جزر الانسولين اندكس بتاعه اعلى، يعني الانسولين بيعلى مع الجزر اكتر من المكرونة البيضة. المفهوم ده غير الدنيا. الله، يعني انا ممكن اكل رز، تمام، انا الاستجابه جسمي الاندكس بتاعه خلى استجابه للرز الابيض 100، بعد 4-5 سنين اكل رز ابقى عندي سكر. واحد تاني كل السكر ده
الانسولين بتاعه علي 40% بس او 30%. عرفتوا بقى ان في واحد فجعان صاحبي رفيع كده الله يمسيه بالخير ياكل سكر ورز وبتاع مش سكر يعني، ياكل نشويات، السكر كده كل الاندكس عالي، انما ياكل مثلا النشويات دي وما بيتخنش خالص. الاستجابه بتاعت جسمه الانسولين اندكس بتاع الحاجات دي بياكلها واطيه. وانا مثلا واحد اللحمه الحمراء الانسولين اندكس بتاعها عالي بتعلي الانسولين. الواي بروتين اللي هو بتاع الشباب اللي بياكلوه ده بروتين الانسولين اندكس بتاعه في السماء. يعني انا كيتوجينيك دلوقتي ما اقدرش اكل البروتين الباودر التشيك اللي انا كنت متعود عليه. ليه؟ لان الانسولين اندكس بتاعها عالي بتعلي لي الانسولين. فهمتوا؟ فهحاول ادور لكم على يعني لوحه او موقع يقول لكم الانسولين اندكس، هحطها في الفيديو او في الديسكريبشن، الانسولين اندكس بتاع كل الاكل. الاكله دي تعلي الانسولين عندي ولا لا؟ لان انت عيبك يا مريض السكر في الانسولين، مش عيبك. والانسولين سببه اكل السكر الزياده، فعايز تعالج ده الانسولين ما يعلاش بايه؟ بالاكل. يبقى الخلاصه وصلنا لها لايه؟ لو طول الانسولين واطي انت مش محتاج دواء، انت مش مريض سكر، انت مش هيجيلك مرض في عينيك ولا في كليتك ولا اعصابك الطرفيه، انت مش هيجيلك اي امراض ولا جلطات ولا حاجه طول ما انت انسولينك واطي. والادويه ما بتوطيش الانسولين، الادويه بتساعد الانسولين يدخل. انا الانسولين مش عايزه عالي، انا عايز الاكل هو اللي ما يجيبليش سكر والسكر ما يعليش. اجي شويه عوامل مساعده بقى لمريض او اللي عنده مشكله السكر تايب 2. في حاجه اسمها كروميوم. الكروميوم ده يعني قبل ما تروح تقول للدكتور انا عندي سكر تاخد كروميوم لمده شهر، لان الكروميوم ده بيفتح البوابات، بيخلي الخلايا متعطشه تاخد السكر جوه. فاحد العوامل المساعده مهمه جدا في مصر اسمه كروم تقريبا، في دواء اسمه كروم اللي هو ماده الكروميوم. مهم قوي تاخد كروميوم على طول، بدل ابتدت اعراض السكر عليك تجي لك هقول اعراض السكر دلوقتي تبتدي تاخد كروميوم. اعراض السكر ايه بالمره؟ انت تلاقي نفسك عطشان قوي طول ما انت عمال تشرب وما بتشبعش، لان السكر عالي بياخد الميه من الجسم. تاني حاجه انت بتاكل كتير، نفسك مفتوحه ليه؟ لان الانسان عمال يطلع كتير يحسسك انك جعان وما يدخلش، فتاكل كل شويه، عمال اكل مش بشبع، اكل مش بشبع، لان الانسولين متلخبط خالص في جسمك، فما بيديش اشارات انا شبعان في اكل. يبقى انا بشرب كتير وباكل كتير، وزني بيقل لان الانسولين بيحرق كل الطاقه بتاعتك. وبعدين اكتر حاجه الحمام بالليل، تقوم من الحمام 3-4 مرات، تدخل الحمام، التبول كتير. ليه؟ لان السكر عالي، انك بتشرب ميه كتير، لانك اكلك مش منتظم. الاربع حاجات دول، ميه كتير، جعان على طول، بخس، بقوم ادخل الحمام بالليل كذا مره، دي اعراض السكر. فدلوقتي فهمنا ادي اعراض السكر تايب 2 نوع تاني. اخد كروميوم، امنع النشويات، زيرو نشويات وزيرو فاكهه وزيرو سكر، زيرو انت مش محتاج، جسمك مش محتاج. اعيش على الدهون، اعيش على الخضروات، كل انواع الخضروات تمام. من الخضروات اخد حاجه تانية، الباميه والقرفه مرعبين مع السكر، وخل التفاح، 3 حاجات. ال3 دول اول السكر ما يعلى يقوموا منزلينه، كل ما السكر يعلى يبتدي ينزلوه، بيعملوا تهبيط كده. السينامون اللي هو القرفه، اشرب قرفه كتير، حط القرفه على الاكل بتاعك لو انت يعني بتحب طعمها، اعمله مشروب على طول مع الشاي. تاني حاجه خل التفاح، معلقه خل التفاح 2 أو 3 في اليوم مع كوبايه مره كبيره وبشاليمو. يعني انا خل التفاح ده انا عايش بيه، انا ما اقدرش استغنى عنه، بس بشاليمو. ليه؟ لانك لما تحط المعلقه الخل على كوبايه الميه كبيره وتشرب، الحموضه او الحامضيه العاليه قوي بتاعه الخل تبوظ السنان، فلازم شاليمو على جوه على طول، ما يعديش على الانامل بتاع التيث. مهمه قوي النقطه دي. تالت حاجه الباميه، لما تنقع باميه وتاكل كل يوم 4 أو 5 حبات باميه، بتهبط مستوى السكر بشكل غير طبيعي، يعني ترجعه طبيعي، مش تهبطك يعني. ده ياخد لي النقطه تانية. احد المستمعين او المشاهدين قال لي انا على طول سكري واطي، على طول عايز سكر، رحت الدكتور قال لي كل سكريات كتير، مصيبه. في حاجه اسمها هاني مون اوف دايابيتس ميليتس، يعني هاني مون اللي هو شهر العسل. يعني ايه؟
قبل ما الواحد يجيله سكر الانسولين يفضل يشوط في السماء زي ما قلت لكم، مش راضي يدخل. فالبنكرياس يزود الجرعه، زود انسولين مش شغال، زود 2، ضاعف الجرعه، ضاعف. فالانسولين في السماء فيحرق الجلوكوز، يحرق الجلوكوز. فعلى طول العيان ما عندوش سكره 40 50، كل سكر. ده قبل مرحله ما قبل الديابيتس. فانت يا نهار اسود لما بتقول لي الدكتور قال لي كل سكر عشان سكرك واطي، ده يعني بيدخلها في حيطه، بيدخلها في هي هتجيلها بعد 2-3 سنه السكر، لا ده عايزها بكره ولا بعده. مادام السكر واطي، كل حاجه تعلي السكر بالراحه على وقت طويل، مش سكريات. كل نشويات مفيده، اللي هو مثلا الرز البني، البطاطس، لا البطاطس سكرها عالي. ايه تاني؟ المكرونه اللي هي كامله الحبوب، اللي هي البني الغامقه دي. الحاجات دي ايه؟ تعلي بالراحه خالص، يعني تعلي السكر، تخلي السكر كويس، مش عالي قوي ومده طويله، لان هي بطيئه الامتصاص. انما يقول لها كل سكر، يا نهار اسود. انا ما صدقتش ان الدكتور يقول ما دام انا سكري واطي كل سكر، كل معلقه سكر، كل ملبس، خد ملبس معاك على طول. دي مصيبه. ده انت عايز بقى يجي لها السكر، ده انت قاصد. فلو سمحتوا اللي عنده اعراض هايبوجلايسيميا يخلي باله من هايبوجلايسيميا، يعني السكر واطي، يخلي ما ياكلش سكريات. ده معناه ان الانسولين الزياده ده معناه انه هيخلص خلاص. ده في الاخر الجسم بيشحط بالعربي، مش قادر خلاص، بيطلع اخر حبه انسولين نشيطين عنده. بعد كده هيدخل في دايابيتس، الانسولين مش هيشتغل. دي اول حاجه. يبقى الاكلات اللي ممكن تساعدك، الدواء الاول الكروميوم، وبعدين الاكلات الثلاث حاجات اللي ممكن تساعدك في الاكل. الرياضه بتقلل الانسولين ريزيستنس، يعني تخلي الانسولين يدخل بكفاءه، تعلي كفاءته. ده فانا هعمل حلقه عن الرياضه دي، فيها مليون. لازم تمشي شويه، لو انت طبعا تخين والسمين امشي، كفايه تمشي كل يوم قبل الفطار ربع ساعه، نص ساعه مشي، مش حاجه صعبه. قادر بقى انت لسه صغير وتقدر تروح الجيم 3-4 مرات، الجيم ده يغير لك حياتك، وما تحتاجش ادويه سكر خالص، لان ده بينشط الانسولين الطبيعي في الجسم من غير ادويه. بعد كده دي حاجه، الاسترس بيجيب سكر. في ناس حتى بيجي لها ساعات في الولاده سكر، ساعات لما يقولوا سكر عصبي، لما الكورتيزون يعلى يقوم معلي الانسولين ما يقدرش يدخل من البيبان بتاعته، فيبقى مريض سكر. الاسترس، فمهم قوي الاسترس. هتقول لي يا دكتور الحياه كلها عصبيه، نعمل ايه؟ هقول لك تعمل ايه. تاخد مغنيسيوم، المغنيسيوم بيهدي الاعصاب شويه، سيبك من المهدئات وزانكس والكلام ده مصيبه، لو مسكته مش هتخلص منه. المغنيسيوم مهم قوي، تاخد فوار اسمه مغنيسيوم في كل الصيدليات، تنام كويس، تتمشى في الهواء الصبح. طبعا يعني انا سكان القاهره حضرتك الميكروباص بيطلع دخان اسود في وشي، يعني حاول انك تمشي الصبح في الهواء بتاع الصبح ده، بيقلل الكورتيزون خالص. انك تنام 8 ساعات بدري وتصحى صلاه الفجر بيقلل الكورتيزون خالص. المغنيسيوم بيقلل الكورتيزون خالص. فالاسترس احد اهم اسباب السكر وتقدم السكر، لان الكورتيزون عالي. انا كده يعني حاولت الم السكر على قد ما اقدر. السكر علاجه الاكل، ثم الاكل، ثم الاكل، ثم الاكل، ثم الاكل، ثم الاكل. الانسولين في حاله السكر 2 جريمه. اللي يخليك تاكل نشويات بحبه قليله جريمه. اللي ما يظبطلكش اكلك قبل ما يبتدي يفكر في ادويه جريمه. الناس اللي مشوا كيتوجينيك خفوا 100% من السكر واعراضه. كان معاكم كريم علي. أرجوك شيروا الحلقة لأكبر عدد من الناس عشان نغير الأفكار دي، ويا رب يشفي كل مريض. كان معاكم كريم علي، ونتقابل المرة الجاية حلقة جديدة من فكر تاني. سلام عليكم.